مساء الخير واهلا وسهلا فيكم. تعرض الزميل أمجد الساري لاعتداء من قبل عناصر ينتمون لجهاز الأمن العام في دمشق. كنا دوما نحاول نبرر حوادث الاعتداء على المدنيين من قبل عناصر الأمن العام، ودائما كنا نقول حوادث فردية، لكن تكاثر هاي الحوادث، هاي الحالات عم ينبئ خطر جديد قادم للدولة. والدولة هاي اللي جاري تشكيلها اليوم ما بتشبه الدولة اللي حلمنا فيها لما أطلقنا أول صرخة للحرية بعام 2011 آذار 2011. وهذا ما طريق بناء دولة بالحب، بل طريق بناء دولة استبداد وطغيان جديد بشكل جديد. ما ممكن نختصر اللي تعرض له زميلنا أمجد بأنه هو تجاوز أو تصرف فردي، بل اللي جرى هذا مشهد مصغر عن انهيار مفاهيم الدولة وعن اختطافها من قبل مجموعات عم تتعامل مع الوطن كإقطاعات فردية خاصة يتحكم فيها شيخ أو أمير مجهولين، ما معروفين الاسم وما معروف الصفة الرسمية تبعهم ولا على أي أساس عم يمارسوا سلطتهم. أنا زكي دروبي، أهلا وسهلا فيكم من جديد. أنا زكي دروبي، صحفي وكاتب سياسي من سوريا، وهي حلقة جديدة من الحلقات اللي عم انشرها على قناتي. بتمنى بعتذر منكم على غياب، صار لي فترة غايب بسبب حالي مرضية والحمد لله بدأت اتجاوزها. بقول لكم كل عام وانتم بخير على عيد الأضحى اللي مرق من فترة، إن شاء الله ينعاد علينا وعليكم وعلى وطننا وعلى شعبنا السوري بحال أفضل من حالنا الحالي. أمجد أنا كنت بعرفه لما كنت أنا عم اشتغل محرر بموقع اسمه حرية بريس، وكان أمجد مراسل بهذا الموقع. أنا بشهد لهذا الشاب بدماثة الأخلاق، بصدق الكلمة. هو شاب محترم مجتهد، امتلك أدوات اللغة، يحترم ضوابط المهنة، صحفي محترم جدا ومجتهد. هذا مثل هذا الصحفي لما عم ينهان بدولة بعاصمة دولة من المفترض أن هي دولة خرجت عن الاستبداد وفي طريق تحول للديمقراطية، بس لمجرد أنه التقط صورة، فهذا ناقوس خطر عم ندقه. ما ممكن نتجاوزه بسرعة وببساطة. ما ممكن نقبل انه يتم اتهامه والله لانه هو عميل للموساد لانه رفض تسليم تلفونه لعناصر جاهلة ما بتعرف ابسط القواعد القانونية اللي بتحكم عملها. ما ممكن نقبل انه يتهدد تهديدات مبطنة بالقتل تحت التعذيب. ونحن بنذكر عنا بحوث في عنا ناس ماتت تحت التعذيب، تذكروا عدور السلطة الجديدة، عدور الأمن العام الحالي. ما ممكن نقبل إنه يتم نصحه إنه يلا رجع لأوروبا لأنه هذا البلد ما مكانك، هذا بلدنا كلياتنا. هاي ما دولة، هاي ممارسات أقرب لحكم العصابات منا للدولة. ممارسات تحكم الفزعة، المنفعة، ما بيحكم القانون. هذا استمرار لتطبيق منطق الأمارة والمزرعة والغنائم. هون عم يصبح الأمن جزء من ميليشيا غير منضبطة عم تحكم بالخوف والترهيب وليس بالقانون والعدالة. اللي حصل مع زميلنا أمجد ومع من سبقه ما أخطاء فردية، بل نتيجة طبيعية للنظام يبني عقيدته على بنية أمنية أو عقلية أمنية مستبدة. عم يعتمد قاعدة كان عم يعتمدها النظام المجرم السابق: كل مواطن متهم حتى يثبت العكس. هاي العقيدة اللي تسلحت فيها هاي الجماعات المسلحة اللي توزعت على مفاصل الدولة تحت مسمى الأمن. بدل ما عم نسمع، أول كنا نسمع تهديد من رح نجيب لك المعلم اللي هو رئيس قسم الشرطة، رئيس الشرطة أو رئيس قسم الشرطة أو الضابط المسؤول. اليوم عم نسمع تهديد بالشيخ، رح نجيب لك الشيخ. فهل هذا اللقب جديد لأبو حيدر جوية؟ هاي هي سنغافورة اللي عم توعدونا فيها؟ ولا هو سجن كبير عم تنتهك فيه كرامة الناس على الملأ؟ وليش؟ لمجرد سؤال عن حقوق أساسية للمواطن السوري. كيف رح نبني اقتصاد لدولة؟ كيف رح يتم جذب الاستثمارات؟ وكيف بدنا نعمل استعادة للاستقرار؟ كيف رح يتم إعادة بناء البيوت المهدمة، بيوت الفقراء اللي دمر المجرم بيت الأسد؟ كيف رح يرجعوا الناس من المخيمات لبيوتهم؟ والسؤال الأهم: منو هذا الشيخ
مين اللي عينه؟ شو صلاحياته؟ أمثال هذا الشخص المدعو بالشيخ هدول تجسيد لانهيار مفهوم الدولة. الدولة تبدأ من احترام المواطن لا إذلاله. الدولة يبنيها القانون وليس التهديد ولا الأعمى أو فزعة الأخ الكبير اللي جاي لحتى يعلمك الأدب. نحن اليوم في عنا الشيخ الأمن، بكرة ممكن يصير عنا أمير مواصلات، بعد بكرة قاضي السوق، وبعد والي الكهرباء إلى آخره. هذا ما طريق بناء دولي، هذا طريق خراب. رفض التفتيش دون إذن قضائي ما له تعالي، بالحق دستوري. اللي عم يطلب أسماء المسؤولين عن احتجازه لما زميلنا طلب أسماء المسؤولين إنه ليش كنتوا تحجزوني، شو أسماءكم؟ هذا ما له تمرد، هذا مواطن محترم، مواطن محترم ومحترم القانون وعم يطالب بتطبيق القانون. ايه في استجابه من السيد وزير الاعلام، التقى بامجد حسب منشور على صفحه الزميل امجد، ونشر صوره عم تجمعه مع الوزير ومع مدير العلاقات الصحفيه بالوزاره، واكد له الوزير حرص الوزاره على تقديم كافه اشكال الدعم للصحفيين وضمان حريتهم في العمل ومتابعتها، يعني راح يتابع قضيته وقضية الصحفيين على كل سوريا بما يكفل حرية الصحافي وحرية الإعلام. وأكد له أنه راح يتابع قضيته ولحتى ينال حقه، وراح يكون أمجد على تنسيق عالي مع الوزارة لحتى ينال حقه. طيب وين نقابة الصحفيين؟ ليش الوزير رح يتدخل؟ النقابة وينها؟ شكرا للدكتور حمزة مصطفى، بس وين النقابة؟ ليش ما دخلت النقابة لتوكيل المحامي وتدافع عنه؟ هذا شغل النقابة. طيب نحن أيضا ما لنا بحاجة لوزير يرد، نحن بحاجة لدولة تعيد مفهوم السلطة، تعيد الاعتراف بالمواطن وتعيد الاعتبار للمواطن، تربي عناصرها على القانون ما على الاستعلاء والتهديد. لحتى ما نبقى بدائرة الغضب فقط، لازم نطرح أسئلة جدية عن الحلول. صحيح وزارة الداخلية أعلنت عن افتتاح مكاتب لتلقي شكاوى المواطنين، لكن هل هاي المكاتب تمتلك سلطة حقيقية للمساءلة؟ هل أثمرت عن اعتقال ومحاسبة عناصر ارتكبوا انتهاكات جسيمة؟ حادثة اعتقال القاضي بحلب وتعذيبه من رئيس قسم أمني، رغم أنه هذا القاضي ممثل للسلطة القضائية وقائم على رأس عمله لحظته، وتهديد القاضي بالقتل، واضطرار القاضي للتنازل عن حقه خوفا من عشيرة هذا الأمني اللي اعتدى عليه، وتاليا خروج هذا الأمني من السجن كبطل رغم وجود حق عام. هاي دليل فاضح على أنه هاي المؤسسات الأمنية ما عم تنبنى اليوم على القانون، بل عم تنبنى على أساس الفزعة والسلطة العشائرية والهيمنة. هذا الشاب السوري اللي رجع من بلجيكا عم يزور أهله بحلب، وتم ضربه لأنه وقف سيارته بموقف عام ورفض أوامر عنصر الأمن لحتى يترك مكان سيارته لمكان سيارة تانية مفترضة بدها تجي بالمستقبل. ولما اعترض هذا المواطن اعتقلوا وضربوا وعذبوا. بعدين بيجي حد من زملائنا الصحفيين الموظفين بالدولة عم يترك حادثة اعتداء العنصر الأمني وعم يروح يناقش الشاب انه ايه ابو ليش ما بدك ترجع ليش عم تقول ما بدي ارجع سوريا، هاي بلدنا كلياتنا وعم يقول في انتهاكات وتجاوزات كثير، لكن نحن بدنا نرجع نبني الدولة. طيب ليش ما حكينا على الانتهاك نفسه؟ وين وسائل الاعلام؟ سواء يا زميلنا الصحفي اللي عم تشتغل بالدولة او الوسائل الاعلام الدولي، ليش ما عم تحكي عن هاي الانتهاكات؟ ليش ما اقريتوا انه في انتهاك، القصة كذا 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 صارت؟ طيب نرجع للحادثة. هاي حادثة السيارة هاي بتذكرني بقصة قديمة رواها الشيخ علي طنطاوي الله يرحمه في مذكراته بالمجلد الرابع. عم يروي فيها انه الرئيس هاشم أتاسي الله يرحمه كان يصلي بمسجد اسمه المرابط. المسجد كان قريب من القصر الجمهوري بحي المهاجرين بدمشق. كان من المعتاد انه بيرسل الرئيس احد من عنده من القصر لحتى يحط له الصلاة سجادته عند اللي ورا الإمام قبل صلاة الجمعة، بالصف الأول. طبعا في مرة من المرات بيجي شيخ بمعروف إنه اسمه حسن آغا المهايني،
هو من أهل حي الميدان ومعروف أنه شهم وجريء. لا السجادة موضوعة، فراح قعد على هاي السداجة، ترك المسجد كله وقعد على هاي السداجة بده يصلي عليها وما قام عنا. ولما تكررت هاي الحادثة كذا مرة، اجى الشرطي المسؤول عن المكان، عن حجز المكان اللي مد السجادة، طلب منه بلطف انه بعد اذنك في هاي السداجة اعطيناها للرئيس جاي من القصر هلا، عود بمكان ثاني. فصرخ الشيخ المهايني وانت بأعلى صوته قال له: يا ابني هذا بيت الله وكلنا عباد الله، ما في لأحد من العبيد أن يفضل نفسه على غيره ببيت الله إلا بإذنه. المسجد يا ولدي لا يحجز فيه مكان لأحد، من سبق كان هو الأحق بالمكان. هذا حكي الشيخ للشرطي اللي مسؤول عن وضع السداجي لرئيس جمهورية. لما اجى الرئيس هاشم أتاسي وشاف هذا الموقف ابتسم، ومعروف انه هو انسان متواضع وبسيط، وراح جلس بمكان لقى فاضي، جلس قعد بهذا المكان احتراما لمبدأ المساواة في بيت الله. ما بنحتاج نحن فعلا الآن هو بناء جهاز أمن لخدمة الناس وحمايتهم، جهاز أمني بيكون منتسبوه متواضعين ملتزمين بالقانون. بنفس الوقت بدنا آلية مستقلة للمحاسبة تتمطع عندها غطاء قانوني حقيقي، ما مجرد واجهة شكلية حتى نمتص غضب الناس. لازم عناصر الأمن تخضع لتدريب إلزامي بحقوق الإنسان والقانون المدني، ويكون في إشراف أمني وقضائي على أداء هاي الأجهزة. لازم الإعلام يؤدي دوره بشكل حقيقي بتوثيق هاي الانتهاكات، ما يصمت عليها أو يبررها. ما ممكن يسلط الضوء كمان على نماذج إيجابية، ما عندنا مانع، لكن ما يتم فقط بس بالنماذج الإيجابية. خلينا نظهر طريق ثاني، إنه في بديل عن العنف والفوضى. بناء دولة القانون ما بس مسؤولية السلطة، هي مسؤولية مجتمعية شاملة، تبدأ من إعلام مستقل وقضاء محصن ونقابات فاعلة ومواطنين ما بيخافوا من المطالبة بحقوقهم. هذا التكامل وحده هو اللي بينهي عقلية الشيخ ويعيد سلطة الدولة للقانون. الفساد يا جماعة ما سرقة المال، بل أيضا هو فساد السلطة واستغلالها لإهانة الناس وتجريدهم من كرامتهم. اللي صار اليوم مع أمجد هو صرخة بوجه كل من يظن أن التحرير هو مجرد رحيل الدكتاتور. التحرير الحقيقي يا جماعة ما بيكتمل إلا بانتهاء عقلية الشيخ والأمير وبسط سلطة القانون على الكل، بدءا من أصغر عنصر أمن وصولا لأعلى هرم بالدولة. كل من برر أو سكت رح يساهم بتثبيت حكم الميليشيا ويحول مؤسسات الدولة لعصابات فوق القانون. كرامة سوريا يا جماعة من كرامة أولادها. لا يمكن بناء دولة حرة مستقرة بوعود زائفة وعقليات متخلفة رح تبقينا بسجن الخوف حتى لو سرقت سجان الأمس. نحن ما عم نبحث عن دولة مثالية، بس عن دولة ممكنة تحترم الإنسان، بتعاقب المسيء، تحتكم القانون. بدنا أجهزة أمن ما تخاف الناس منا، بدنا أجهزة أمن الناس تحبها، أجهزة أمن تخاف عن الناس ما تخوف الناس. بدنا إعلام لا يخشى نقد الحقيقة بل يخشاها من يعتدي على الحقيقة. بدنا الدولة تبنى من الاعتراف بالمشكلة، وهذا الشيء ما بينتهي هون بل يبدأ عند تصميم الحلول وتطبيقها بعدل وشجاعة. بتمنى تشاركوا هذا الفيديو إذا موافقين على حكي، وتحطوا تعليقات على الفيديو، تحطوا آرائكم، تبينوا آرائكم، وتابعوا القناة من فضلكم. نلتقى بفيديوهات تانية. شكرا لمتابعتكم.